اسمع. انا تنحشم على عراضي. ها انتم اخوتي سمعوا، عاد ديك الساعة تحكموا نتوما حكموا. ها ما فرضتش عليك، شتي انا انا راني نصوت في قبيلة تجيني قليله حقراد. انا نديك البحر ونجيبك منه عطشانه. انا خوتي تنحشم على عراضي. وما تنبغيش نوسخ قنواتي. اسمع. وتنجبد على اصلي. اسمع اخوتي. ما تبغيونيش نهضر اما انت اللي معاك. انا زعما انا كتسبني اخوتي وكتسب مدنية وحميده وما خلاوش ليا بالسبان، يا امك يا باك يا جدك يا طاسيلتك. خوتي اهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو. علاش غادي ننزل لكم هذا الفيديو اللي هو فيه سب وشتم واهانه ليا؟ الاخوان ما خلاتش ليا كاع، ما خلات ليا باهانات، ما خلاو ليا يعني سبوني بالمزيان وانا ما رديتش عليهم وعمري نرد عليهم بالمثل. انا فقط كنتقدهم وكنحط لهم اخطائهم. عباد الله، واش اذنبت؟ واش درت شي جريمة؟ واش كفرت؟ واش اخوتي انتم كتشوفوا؟ ولكن بقيت كنقول حسبي الله ونعم الوكيل، حسبي الله ونعم الوكيل. ها هو ربي انتقم منهم، انا ما سبيتهم ما والو. ها انتم غادي تسمعوا الاخوان السب الشتم هي وحميده ومحامين فيا وجبدوا لي مرتي وجبدوا لي كل شيء وبا اللي في القبر وجبدوا لي العالم. علاش اسيدي؟ قلت لهم في واحد الفيديو هذاك المرض اللي زعما الله يشافيك وهذا ما كاين لاش تبقاي تصوري المرض وهذا، عطي الطاقة الايجابية. هادشي اللي قلت في الفيديو. ناضت هي قلت لك مرضي ما تهضرش عليه، مرضي هذاك وانا مولاته، ولا لا لك مرضك، واش انا سوقي في مرضاك؟ واش انا مريض؟ قلت لها هكا، قلت لها انا مريض وما كنسجلش للناس الطاقة السلبية، انا كنمشي للطبيب. قالت لي لا انت الا كنتي مريض يعطيك مصيبة ويدير، ما خلاتش ليا بالسبان والمعيور. هادشي علاش غادي ننزلو لكم. كيجيوني بعض التعاليق كيقول لك وانت البدوية حقرتيها، وانت البدوية بعد منها، والبشر وعباد الله. انا ما كنسبها ما كنعايرها، فقط كنتقدها كنحط اخطائها. كون كانت سمعات ليا انا كراهي ما واقع لها دابا اليوم والو، كان سمعات ليا ما غتجيوها شكايات، ما غيهاجموها الناس، ما غيكرهوها الناس، ما حتى شي حاجة. علاش كنا كنقولوا لها بقاي في البادية، ديري محتوى زوين، علاش درتي المرض، علاش درتي الطاقة السلبية، علاش كتسعى؟ هادشي علاش كنهضروا. ولكن ملي لقيت واحد الهجوم دائما في كل فيديو كنحطو كيقول لك الحكاره دايرة الفعل بعد منا، اش بغاتي عندها، علاش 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 علاش. فاجوا تشوفوا هي اللي حقراتني وهي اللي سباتني. راه شي 5 ديال اللايفات، هذا غير مقطع من live، اما راه كاين شي 5 ديال اللايفات مازال غادي نجيب لكم اللايفات فيهم التهديدات باكبر المحامون اللي غدير عليا وانا فقير ودرويش بغات تحقرني. واخا الاخوان نبداو على بركة الله بالصلاة والسلام على الحبيب رسول الله. فاعطونا اللايكات ديالكم، عافاكم تفاعلوا مع الفيديو. فغادي تسمعوا حتى السي حميده ما خلالياش بالسب والمعيور وانا ما سبيتوش اخوتي. نبداو الاخوان، انا كنتكلم الله يحفظكم وانتم تفاعلوا باللايكات. التفاعل ديالكم الله يحفظكم كيهمنا باش ما كنأثرش السينيه الله يحفظكم. واخا سمعوا اخوتي سمعوا، ها مرحبا بكم. ما فرضتش عليك، شتي انا راني نصوت في قبيلة وتجيني قليله. يلا انا نديك البحر ونجيبك منه عطشانه. يلا انا تنحشم على عراضي. ايي وما تنبغيش نوسخ قنواتي. الله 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 على القنوات المنورة. قالت لك هي كتحشم على عراضها وما كتبغيش توسخ قناتها. والله دابا هذا الحماق، واش هي كل المحتوى ديالها زيد. وتنجبد على اصلي والمتتبعين ما تيبغيونيش نهضر. الله الله. اما انت اللي معاك. اسمع اخوتي، اسمع اخوتي، شوف الترايب الفم كيهضر، كيقول له نسلخ امك سليخ، ودابا هذا باغي يسلخني انا حولي الخروفه، انا باغي يسلخني. قال لك ها ما تيبغيونيش نهضر. اما انت اللي معاك تسلخ امك سليخ. قال ونعشيك اسمع. ونغديك وشنو بغا يخرج من باك. ها با الله يرحمه، والله ياخذ فيك الحق النويعيره. حسبي الله ونعم الوكيل فيك، حسبي الله ونعم الوكيل فيك. ما سبيتك، ما جبت لك باك، ما واخا كنسمع باك انا، كنسمعوا شي هضره خطر حصلك ولا ما عرفتو في النادر ودار كيقولوا الله اعلم. انا ما عارفش، انا ما عارفش وما نقولش هذا الشيء هذا واش صحيح ولا الله اعلم. كنسمع باك لك حصلها في النادر، وهي براسها اعترفت على النادر، قالت لك كانت هي وخديجة مصاحبين وحميده مصاحب معاها وفي النادر كيديروا اللي بغاو، وحميده ما سمحش فيها وخديجة سمح فيها صاحبها. وهادشي اللي قالوه هما، ولكن با الله يرحمه انا ما عارفش داكشي اللي كيتقال واش صحيح ولا لا. شوف اخوتي، وعرفتوا شي با الله يرحمه كي داير، انسان طيب. يلا. وشنو بغا يخرج من باك؟ يلا. اسمع اسمع اسمع، ها هي كتعترف السي الصوفي. اسمع استاذ الصوفي كتقول لك شتي انا اللي كتقول هذيك ما كتعرفش بعراويه. اسمعوا قال لك هي ها العراويه. الله يعينك حسن ديك البحر وربك عطشان. ها هادشي اللي بغى يسمع الاستاذ الصوفي، غير باش ما تعطيناش المبررات لا ما كنعرفش، لا انا راني ما قارياش ولا. ها انتم اساتذة كتسمعوا كيفاش كتكلم علينا. ها الله يعينك حسن ديك البحر وربك عطشان. شتي الرقية ديال قرعه الزيت. ها شتي اللي مصور في ساني كروان. انا شتي اللي مصور في القرعة ديال الكبير. بالله وجبتي. تنقول لك بالخراج. اسمع سمعتني يا بالخراج. بالخراج زعما بالحاج كتردها بالخراج. السي الاساسيد زعما بالخراج حاشاكم والبعر هو الغائط حاشاكم. كتقول لي بالخراج، كنقول لك بالخراج يا ما نقولكش بالحاج ولكن نقول لك بالخراج. وعقل فيها الا ما ديتكش للبحر وجبتك عطشانة عطشان عطشان ما جبتكش كلحانه عرفني انا ماشي نويره. ايوا انتم اعترافات ديالها. ايوا هي اللي كتخليو لي التعاليق وكتقولوا لي لا ما كتجبدكش وكتقولوا لي بعد من السيدة. واش انا كنسبها؟ قولوا غير شهادة الحق. ها انا انتقادي هو هذا، انتقادي ها انتقادي هو هذا. واش انا كنسبها؟ واش كنقول لها باك؟ واش كنقول لها امك؟ واش كنقول لها خوك؟ ولا لا، كنتقد على افعالها. شوف هي كيفاش كدير. ها زيدوا ها انت وشوف حميده. ها باش ملي كتقولوا لي علاش كتقول له بنيان، علاش كتقول له حميده، علاش وهو قال لك انا داير بحال الخراج. وعرفتي ترد بنادم الخراج اصاحبي، دير اهانه للانسانية، اهانه للبشرية، ماشي ليا انا، للبشر كله. واش بشر ولا خراج؟ واش انسان ما شاء الله عنده وليداته وخدام على اسره وعنده عائلته كتسمع وخوتي وكلشي كيسمع هذا الشيء ربما، وحتى هو داير بحال الخراج. والله ما كاين الخراج قدك يا بو خراجه. ها انت دابا غادي للحبس ان شاء الله ونتهناو من كمارتك لانك درتي علاش. انا ما دعيتك ما والو، دعيتك الله الواحد الاحد. ها هما الحمد لله غيجمعوكم علينا. الله على راحة. زيد اسيدي زيد كمل. سمعتني يا بالخراج. اسمع. اللي ساكن واصلا انت هو راه بحال الخراج. واسمعوا يا الحرامية يا القلب. شو ها قالت لي حرامي. واش فهمتوا؟ واش انا عمري قلت لها الحرامية؟ وانا دابا انا في دابا اجي مثلا بغيت انا نرد عليها، واش ما نردش؟ نرد. وانا ما كنهضرش دابا على الخاص، الخاص راه كوارث قايله فيا السب والتحريض. وكبغيت انا ندعي وندير، انا ما عنديش الجهد ديالها اخوتي. بزاف قالوا لي دعيها، بزاف الناس قالوا لي دعيها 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 دعيها، وندعيها باش ندعيها؟ ندعيها الله. راه دعيها خصك محامي، وخصك محامي يكون يعني من المحامين الكبار، لان هي غدير عليك شي 4 ولا 5. واش فهمتوا كيفاش؟ هي ما عندها ما تخسر. راه خرجت واحد النهار كتهددني بعاكف، قالت لي عاكف ما عاكف، قالت لي غدير لك، غدير اكبر محامي عليك. انا غيديروا عليا اكبر محامي، باغيين تغرقوني وانا بوليداتي. حتى الله وكلت عليكم الله، طلقت عليكم الله. اخوتي خصني نضحك، لان الا ما ضحكتش غننفجر، غننفجر انا. واخ سمعوه احبابي. ها تتقول لي تتكلمي على المغاربة وانت ما مريضاش. لا كنعطيوهم التبذير. وشو دابا كيفاش كيسبون؟ ها شتي الحرامية يا القلب. ها تتقول لي تتكلمي على المغاربة وانت ما مريضاش. يلا كنعطيوهم التبذير. فولا يا الكذاب يا النصاب انا يا السعيد عيد كبير. انا دابا انا في هاد المواصفات اخوتي، انا كذاب، انا نصاب. واش انا دابا سعاي العيد الكبير؟ وشكون اللي دايما معيد فابور وكيعيد بالعجله والبقرة وكل شيء؟ شكون انا؟ شكون اللي كيعيدوا له، يعيدوا لطاسيلته والبناتو وما من يدور في فلكه؟ شكون انا؟ انا ياك نتوما هما السعايه، ياك انت يا ريب السنان، انت اكبر سعاي. وراه ريب السنان انت راه سابني. هذا المقطع هذا راه كي والو، كاين مقاطع اخرى انا ما مخليليش، كيقول لي نشد امك وندير لامك ونطردق لك راسك. هذاك الشيء التهديد العصابات ديال العصابات الخطيرة، مافيات، مافيوزي. هاد المصيبة هذا وراه يديرها، راه هجموا على امي زهره، هجموا عليها. واش انا غادي نكون اكثر من امي زهره؟ اش غادي نكون انا احسن من امي زهره؟ طاطا بديعه الله يقعد وسادها، هجموا عليها حتى هي. خديجة كلاوي ها يديها، هاد طيح الفم راه كلا خديجة يديها، خديجة خت النوعيره، راه عندي الفيديو ديالو خصني نقلب عليه، راه يديها معضوضه، عندها هاد الدروكيله، هذا هو اللي كيعض، عنده مطلوب يعني مشهور بالعضان في الدوار، ما كاينش اللي يقدر يدابز معاه. علاش كيعض؟ الا عضك وسير ضرب الشوكة ولا غفلت على راسك يديك التخناز ويقطعوها لك، عنده السم. استغفر الله العظيم. ها انتم حاشا وليداتي وانا الطار رجليكم. ايوا ديال الطواليط. انا ديك اللي كنشريو من عند المحلات. دابا انا bouchon ديال الطواليط اخوتي، هاد الزين هذا كله والثقافة وهاد الوعايه كاملة واخا ما قاريش سير ماشي مشكل. الطواليط يطلع فرق الزيت ولا تعطي شي نسمه ما زوينة. يلاه. نعطيك حقك انت. بسم الله. وانت يا ال bouchon ديال الطواليط. يا اللي تنقبك باللقب من الخراج. اييه. قلت لي ايوا لو كنت انا bouchon ديال الطواليط انت هي الطواليط، وغنشد لك داك الخربه الخانزه اللي كتهضري بها يا فم الطواليط، يا كي خلاتها بنتك انا ديك الطواليط القديمة. الا كنت انا هو ال bouchon ديال الطواليط راه فعلا والله الا غنشد لك ديك الخربه باش عمرك تعاود تهضر وعمرك تعاود تنطق بشي كلمة ما هياش. والله على ما بقيتي تمشي على البيضة ما تهرسيهاش. والله يا النواعره الى ما ان شاء الله تربيتي بالقانون، ماشي انا اللي غادي نربيك، القانون غادي يربيك وتبقى تمشي وتعرفي راسك اش كتخرجي على فمك. غتبقاي تكلمي وتمونطي وتقطعي في الفيديو الا خلاوك، الا خلاوك في الفيديو، الا خلاوك يعني في اليوتيوب. اما راه ما باين ليش، يمكن غيكرطوك غيحيدوا لك داك القنوات اللي مفرعنا بهم. ها انتم اخوتي زيدوا. مشيتي كتموحطي ودرتي فيديو في الطريق. بسم الله. شوف باز ديك المراة اللي داتك. واسمع باز ديك المراة اللي داتك. دابا تامرتي هانوني فيها، تامرتي قال لك باز اللي داتني، قال بحال لي انا زعما ما خصهاش تديني. يلاه خوتي يلاه دابا شوفوا زعما دابا رايب الفم احسن مني انا. سير والله انا لا عطيتك كلمة شرب. خوكم كانوا رجال مفقودين كاع. يلاه حميد كتقول له وشوف دابا ها عقلك سيدي حميد، بس سيدي عباد الله هذا الرعواني هذا، بس سيدي ما عنده كرامة، ما عنده قيمة، ما عنده نفس، ما عنده هيبة، ما عنده كلمة، ما عنده حتى شي حاجة، ما عنده حتى شي دور في الحياة. اسكت انت، جلس انت داير بحال caniche، اسكت انت، هضر انت، اسكت، زيد فلك حيد. كنتي عندك الهيبة والكلمة يا طايح الفم كراك منعتي من هادشي كامل. سمعتي البارح المزيز قال لك راك انت داخل في الشكايات، يا جاوب منين يحطوا لك الادلة ديالك والمعيور، كنتي تعاير معاها ها ولد الشينويه وداك المعيور، وكتلبس الحوالق وتلبس الدمالج وتعاير طورينو. دابا نحط لكم هاد المقاطع الاخوان باش تشوفوهم، انا ما نتبلاش عليهم، شتي انا والله ما نزيد عليهم، داكشي اللي كاين نحطوا لهم ونناقشوا صافي، ما كاينش الزيادة. زيد اسيدي. اسمع اسمع كيسبني وكيهددني. ها حميد كتقول له انت كتعيط حميد انصراجك. يلاه المصور كيقول لهم قلبوا. شكرا اخويا المصور، شكرا. انا وراكم عليا حقروني، وكلت عليكم الله يا مسخه الوالدين. يعني هنا باش تعرف ما كاين والو، تعرف غير عوانيين وخصهم غير على من يطلعوها باش بالسب والمعيور، ما عندهمش القدرة يناقشوك. انا داك الفيديو اللي هضرت عليه ديال الطبيب كنت كتضحك على الناس، كتبوحط عليهم، كنت كتبوحط على الناس ودير الموسيقى. عمركم شفتوا شي واحد مريض داير الموسيقى ديال خلود وغادي طيريري وهي غادي كدير؟ عمركم شفتوا هادشي في الواقع؟ ما كاينش. مريضه صافي الله يشافي، حتى حنا مرض، ولكن باش دير ليا الموسيقى وتطلعي بالثقاله والمونتاج وداك الشيء باش تاثر على الناس وتبقاي فيهم وصيفطوا لك الفلوس. فخرجت قلت لهم هادو افلام، قلت لهم هاد الشيء هذا الافلام، هادو الافلام المكسيكيه، علاش دايرة الموسيقى؟ مريضه سيري. قالت لك علاش هضر لي على مرضي، قالت لك علاش هضر لي على مرضي يا الداير يا الفاعل، نشد امك ندقدق امك. ها انتم يلا. ولا لا الله يطلق بداك المرض، انا اللي يشافيك كاع، انا اش بيني وبين شي مرضك؟ انا وضحت للناس. يا اللي كيزق عليك الحمام حسن انا والربي يماك. اسمع كيما عندك قناة تدخل تكذب انت بها. انا عندي جوج قنوات نقول بهم اللي بغيت. ما يطيروهم لك بالقانون، ما يبقاو لك لا قنوات لا والو. فحالة ما خلاوك فرصة اخرى تبدا من الاول à zéro. الاخوان راه تقدر تفتح قناة اخرى، لان منين كيتم اغلاق القنوات ما كيمنعكش القانون، ما عمرك تبان في الميديا الا في حاله استثنائية، كتكون شي حاجة صعيبة، كتكون كتحرض على شي حاجة ديال السياسة، وهذيك هي اللي كيمنعوا بنادم. واخ حقي وما نسميهش. اييه. امي شوف امي انا زعما امي غير حشرة، زعما امي انا غير بخوشه، وهي بالعكس حنايا امها كنقولوا عليها امي زهره، مرا طيبة يا الحكاره، وهي اللي مسخوطه، وهي اللي مسخوطه امي زهره، وهي اللي رعوانيه امي زهره. هاد طايح الفم تا هو مسخوط بواه ومسخوط امو ماتت ما حضر لهاش الله يرحمها، بواه مريض ما كيقدش، اتحداه يبين بواه. هاد طايح هاد بونياب هذا اتحداه يبين بواه. بواه خوتي مسكين راجل يعني دماغه شوية فهمتوا بحال دابا يقدر يحطو يبقى كيدير غير هكا ما عارف شنو واقع، مسكين مريض ما كيرضاوش به. بينوه مرة وحده عطاوهم الناس التعاليق قالوا لهم بعدوا من الراجل وكذا وكذا، كتستغلوا المرض ديالو وداك الشيء، تما عطاوهم الناس تجمعوا طواو. ولكن على الاقل يبين لينا كيمشي عنده، انا مشيت نزور الوالد، كتبينوا كل شيء. ياك يا مسخط الوالدين يا تركت المساخيط، ياك كتوريونا كل شيء. فين هو بواتكم؟ ها كتكبروا كتنساوهم كتركلوهم. فين هي امي زهره؟ فين هي طاطا بديعه اللي راهي مريضه دابا؟ فين كتزوروها اللي ما خلات ما دارت عليكم؟ كمل. يلا يلا سمع. وموضوعي ماشي ديالك يا الكذاب يا العواني. انا يلا ست قلت لي مشيتي كتبوحطي. مشيتي كتبوحطي. يلا مشيتي كتبوحطي شي حاجة كذبت عليك. زيد. لا بغينا حتى حنا نصوروا الطبيب راه القناة ما عارفين توصل. قلتها. مالك انا واعرة. انا قلت لك الا حتى انا مريض وكندير حتى انا les photographes كندير سكانيرات، قلت لك الا بغيت انا ندخل الازمة على الناس حتى انا قناتي نطلعها، ولكن قلت لك انا واخا مريض ما نبينش مريض، ونعطي القوة ونعطي الجهد ونعطي ما يفيد واخا غير بالكلام. ولكن انت خصك ديري الافلام. وليداتي مريض مريض ما عرفناك واش مريضه ولا دايرها بالعاني. وانا دائما كنفرشها في قضية المرض. عاد فاش دارت لينا الطردقلي يعني في حصلتها ودرت ليها واحد ال réaction فضوحه على ال live، فضحات كتبوحط وكتريقل. في الاول بينوها في الطوموبيل ما كتهضرش وداير واحد الليمونه كتبكي، وحميده كيدير ما تبكيش ولا تسيلي دموع الله يهديك وانت غادي تموتي وما تفقسيش راسك. ومنين طلعوا لل clinique الاخوان دارت له يا قطع يا وليدي ديك ال live قطع، ادخل على الطبيب. هي دخلت عند الطبيب دارت بنسها ما دخلاتش، دارت بنسها دخلت عند الطبيب. المصور شنو وقع له؟ وقع له عطب تقني، صدق التليفون ديالو ما تقطعش فيه ال live، واش بالعاني ولا ماشي بالعاني ربي بغى يفضحهم. والتليفون هكا بدا كيهضر في شي مكالمة ونسى ال live مفتوح. شوف ربي ملي كيبغي يفضحو نسى ال live مفتوح. جات هي منين دخلت لذاك البيت دارت له صافي قطعت ساليت. اذا كتمثلوا على الناس. ومازال هاد الوقت غادي نحطوا لكم، تبعوا معايا في هاد القناة والله ما كاين غير الفرشة édition بالدليل، والله ما نزيد على شي واحد. فاش تفرش دارت له صافي قطعتي ساليتي ما بقاتش مريضه وداك الشيء. وداك الفيديو ضرب لي شي 70,000. تما تفقسوا. وليدي عاد بن الحاج مسقوط الوالدين فرشنا عاد بن الحاج. يا المجرمين. زيد زيد. لا يلا واسو انا منين انت عارف راسك الطبيب كيطلع القناة. كيطلع. علاش ما مشيتيش صورتي مرضك؟ ما نصورش مرضي الناس مرض نزيد نمرضهم. واش يا نويعيره ما كاين غير المرض يتصور، الناس كتصور شي حاجة ايجابية. واش هادو اللي كيتفرجوا فيا ما مراضش؟ حتى هما مرض مساكن، نزيد نعطيهم مرض على مرض. بالعكس انا خصني المتابع يضحك، يعني خصني المتابعين. قالت لك علاش كتضحك الناس؟ واش انا عباد الله كنتحكم في الناس؟ اللي بغى يضحك وشغلو هذاك، انا غير كنتكلم. واش ندير الحلقة هنايا؟ ها نتوما ها سمعوا. كتقول لي مشيتي للطبيب وداير لك نسيبك قصة حزينة. الطبيب الرعواني يا المعطيه ديال هذاك الطبيب يا من الخراج يا الموسخ. شو حاقده عليا، شو كي كتخاطبني؟ شو انا ما كنخاطبهاش بهكا، كنخاطبها وانا وجهي مبشور ومطلوق وما كان ماشي كندير شو يا بالخراج يا الموسخ، ما نديرلكش انا هكا. ومع العلم انت هي الموسخه، مع العلم انت هي الطواليط. الا كنت انا المغطايه ديال الطواليط، انت هي الطواليط، وانا غنغلقك ان شاء الله، غنغلق لك داك الدلقوش اللي خاصو يتردم. وهذاك طايح الفم اللي ما عنده لا كرامة لا قيمة، حتى هو ان شاء الله غيتربى بالقانون. راه ضافت عليه شكايات حتى هو. حنا ما نسبوكم من عايركم، نحطوا لكم الادلة. زيد ها نتوما. اللي عمر الحلال ما يحيد زقو عليه. ايوا حيد وسيري تلاحي. اللي عمر الحمام ما يحيد زقو عليه. هادشي اخوتي ديال الحمام، انا كنت ساكن مع الوالدة وكنطلع ندير ال live في السطح، وكان عندنا الحمام، مربين الحمام، خاي مربي ماشي انا، كان مربي الحمام، وكان الحمام كيدور حدايا وداك الشيء. وقالت لك لا عمر الحمام ما يحيد زقو عليك، عمر الحمام. ايوا الحمام دابا طار وعلا وبالحاج مشى وخلى. اذا الاخوان واش انا كنتعدى عليها؟ هادوك الناس اللي كيبقاو يقولوا لي ولا وما جبداتك، وراه ما مخلياش عباد الله لشي واحد في هاد اليوتيوب. وانتم براسكم المتابعين ديالها وما خلاتش ليكم، كتقول لكم خرجوا بوجو بالكلمة الساقطه، خرجوا قاقاقاقاو. زيدوا. واش انا اخوتي تعديت على هاد السيدة؟ راهي تعدات على راسها، كلامها جبلها. يلا انا ياك ياك انا يا واحد النهار مشيت للبحر درت لقطة، قال لك علاش تمشي للبحر؟ واش اللي بحالك كيعرفوا البحر؟ يلا وتا البحر حسدونا فيه. مشيت للبحر درت سيلفي هكا ولا شي فيديو ولا ما نعرفت، قال لك وعلاش تمشي للبحر؟ واش نتايا تمشي للبحر؟ يمشيو له غير هما اللي جاو مور الجبل، هما اللي يمشيو للبحر، هما اللي يمشيو للطياره، هما اللي يديروا كلشي، يديروا الفلوس، يديروا كلشي. حنا دابا علاش كيكرهونا؟ خصكم تفهموها الحباب، فهمونا الله يرحم. هما خصكم تعرفوا علاش كيكرهونا. هما كيكرهونا لان بعدا انا نهضر غير على راسي، انا كل واحد راه عارف مقامه. انا مني كنطلع وكنقول للناس فيقوا، وعلاش هذا، وفيقوا وتواكدوا، وكتضحك عليكم، كتنصب عليكم، كتكذب عليكم، ما باغياكش تفيق الناس. واش هي كدير لهم الطلاميس وانت هي كتفيقهم؟ ما يمكنش. خصها تكرهك وتهاجمك وتحرض عليك وتفرعك ودير جميع الوسائل. ها انتم زيدوا. انا شوف شوف خوتي قرجوتي حشاكم، ماشي حشاكم، قرجوت حلقي مريض. انا عندي مرض مزمن على الحلق، مرض مزمن اخوتي، كنت ندير عملية كاع، ولكن حمد الله وشاكرو. كتجي هي كتعايرك بداك المرض كتشفى. هذاك الطبيب اللي مشيت له انا، مشيت انا للطبيب خليت. يلا انا اسمع اخوتي. مشيت انا للطبيب خليت تما لا. ودابا انا شغلي سيري الله يجعلك ما تخلي تما الاعضاء ديالك يحيدوها لك. انا لاش انا الله يجعلهم يطيروا لك ودنيك. انا واش انا سوقي؟ انا كنقول للمتابع، كان خطابي كان للمتابع، قلت لهم تواكدوا وما يضحكوش عليكم وكذا. قال لك علاش يا ابو القرجوطه، يا ابو قرجوطه، يا النصاب، يا الكذاب، كديرها يا الكذاب، يا النصاب، يا مالك غادي تنفجر بشوية وعيره. راه اليوم الدنيا وغدا الاخرة، دير باش تلاقى مولاك ودير لك شي ركيعات وحمد الله وبركة من السعايه، السعايه يا المتسوله يا الطلابه انت وداك طايح الفم. بشوية بشوية. ها انتم يا سمعوا. ها هاي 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 3000 ريال. انا كنت كندوز ب 16000 ريال، انا كندوز ب 16000 ريال، وكندير سكانير ب 46000 ريال، والتصاور فوتوغراف ب 24000 ريال. هاد غير نهار واحد كنخسر فيه 100000 80000، وما عمري شاركت هادشي مع المتابعين. نوريك الملف الطبي ديالي سهر به، وعمري شاركت ولا بكيت. انت السعايه خاسرة 3000 ريال باغي تضربي عليها live وال super chat والمحسنين والخاص، تضربي على داك ال live شي 2 المليون ولا 3، وخاسره 3000 ريال. ولما مع من كتهضر قالت له 3000 و6000 ولا كيفاش، شحال الراجل هذاك ما كيعرفش يحسب، حتى الا رد عليه غير مول الحانوت الصرف ما يعرفش حتى شحال رد عليه. اسمعوا اسمعوا. ياك دزت لعند الطبيبة دارت لي فيزيتا 3000 ريال، شحال هي الراجل؟ دابا حميده كان جالس، دابا راه هذا المباشر ما عنده ما يدير، حصل. دارت له 6000 زائد 3000، شحال هي الراجل دار؟ جا المصور قال لها 11000 ريال، دارت له، وهي ماشي 11000 ريال، 6000 و 3000 9000. دار لهم الاخر 11000 ريال، دار له هو تبعو 11000 ريال، زعما راه عرف، وغير 9000، وراس القنبري غاد 6000 زائد 3000 9000 ريال. ويلي كيطلعوا القيمة باش يصيفطوا كثر. ايوا زيد. شريت السبرديله كلمت ب 5000. شحال درت اخويا؟ واش دابا كتحسب لي حتى السبرديلات؟ كتحسب كتكسي ولادها وتحسبهم لي، وانا حتى انا كسيت ولادي، حتى انا كنقريهم، حتى انا النويعره كنقري ولدي، حتى انا عندي وليد الاخر كيقرا، الوليد الاخر عندي، حتى انا ولادي عندي مصاريف. الويفي كنخلص الزبالة الفلوس، راه 20000 ريال عندي غير الويفي، لان عندي الويفي كل هذا، عندي الويفي ماشي ويفي واحد، عندي ديال الدار، ديال التليفون، ديال المراة، ديال الروينه، كنخلص شي 18000 ريال طالع عليا الويفي. يلاه هادي غير ويفي 18000، انت يا 18000 ديالك كتخلص انت. ما سيري النويعيره، سيري للحبس وهنينا، سيري شوفي ضربك الجايحه بعدي منا. 16000 هذاك الفيديو طلعت في الدروج وهو درتو 16000 ريال. ايوا خرجت انت كتقول لي كتكذبي، وهذاك عندي موعد 16000. انا خسرت 18000 ريال غير على مهدي، ها هو مرض لي البارح، ديتو دوزت له ب 7000 ريال، خرجت له الطبيبة وقال شي 9000 ريال ديال الدواء، ومازال قالت لنا غيتبع الدواء شهر ونص حتى راه توصلنا معاه ما عرفتش لين، الله يشافي الجميع. هدرت درت فيديو، درت شي حاجة، درت story صغير قلت لهم دعيو مع مهدي راه مريض في الطبيب. زيد حطيت الموعد انا، هذاك عندي موعد ديال 3 شهور. وانت علاش كتعاودي لي انا؟ ما تعاوديش الموعد ديالك، عاودي لمخك. كل اللي كتطلعي في السانسور كتقولي انت مريضه، اش غنقول لك؟ المرض راه فيك، ما كاينش ما اكثر من الكاسوطه متقوبه، ولكن ما كتحشمش. كتقول لي انا كنبغي نصور المرض، شكون اللي هزك؟ انا كنصور كلشي، شغل بيا؟ لا. شنو ديت لك؟ واش تحت لك؟ شنو شاركه معاك؟ دوي الموقعيه ديال القاعة، انا دوي الموقعيه ديال المشكلة ديال الطوارئ. ياك الزبالة، ياك القمامة، ياك البعراويه، ياك هي راه كتقول راسها البعراويه. والله الا شوف الحمد لله درنا ال vaccin ما بقاش فينا الحال. اما هذا الكلام هذا واحد اخر راه يتلاح من السطح، شتي واحد اخر تعطيه هذا القرطاس اش غيوقع له مسكين؟ غيغبر من اليوتيوب، يقدر يدير شي حاجة في راسو، الا ما دار شي حاجة يقيسو شي مرض، يجيبو صفور، يجيبو خضور، يضربوا مرض الكبده، شي حاجة د الخلعة، شي حاجة د الفقصه، يتفرح. راه خوتي هاد الناس هادو، هاد الجهال هادو، الا ما ربيناهمش في هاد الوجيبة عمرهم يترباو، طغاو علينا. ها انتم، انا ما كنتمناش لبنادم الحبس ولا شي حاجة، انا باغيهم يعطيوها غير ال saisie، يعطيوها الخطية، يكرطوا لها داك الفلوس كاملة اللي عندها وتبدا من ال zéro تبيع البيض. ها انتم اخوتي يا المريض، وهي كتقول لك ما تعايرنيش بالمرض، وهي كتقول لي يا المريض، زعما كتعايرني. ها بوسنادر، دابا هي مركبة سنان دميكه زعما، ولا وريناها سنانها اللي كانوا عندها سنان المدره كي غديروا، كتعرفوا سنان المدره، ها داير بحال التمساحه، وحنا ما كناش كنهضروا لان خلق الله هذاك، واش نعيبوا خلق الله، واش نضحكوا على المخلوق ولا على الخالق؟ حاشا، حنا ما فيناش هاد الطبيعة، ولكن هي فيها. كتقول لهم انا كنضحككم، واش كنضحككم عليك؟ شو كتعايرني بالقنوات؟ بخرار. حاضيني حميده والبارح كيتصور في داك الجرده هذا الرصيف، داك الجرده هذا الرصيف هذيك يا حومتي والله يا بوك وجيتي تما. يعني هذا ابو حميده. دابا واحد النهار شنو باش هما كيعايروني، كنت في السد وكان دارس داك الفيديو ديال تبعيني الكاميرا، جيت انا قلدتهم درت سكيتش، انا شعلت العافية في داك الخلا والميكاس طايرين كي قالت هي، وكنقول لهم تبعوني الكاميرا وكنحرق الشراوات كندير بحالها وكتعايرني بداك الشيء، ما بغاتش فهمتوا. ايوا لا واش ما تعايروا بالناس؟ لا وانا ما هزت لي الدم قدام المغرب كله، قدام المغرب. انت اللي مصور في ساني كروه. اسمع هو انت يرحم الوالدين فكرتني بها، انت هو اللي مصور في الصالونه ديال المنجل. وانا من داك الساعة نكون مصور في الصابونه ديال المنجل وفي ساني كروه، انا من داك الساعة نكون مصور في هذا الشيء، راه تكون عندي قيمة وشهرة وداير فلوس، اشهار هذا راه شي حاجة. اذا حميده زعما ملي كيجيب شي كلمة منظومة كدير له تبارك الله عليك على الكانيش ديالي، الله يرضي عليك وكي يعجبو الحال. نوض يا حميده شوف شي خدمة، نوض باش نعلم الشمك. اسمع ما تشوفني ما فرجتش عليك. اسمع انا راني نصوت في قليله وجاني قليله. اسمع انا نديك البحر ونجيك منه عطشان. هاي هاي انا تنحشم على عارف. هادي غير اللي ما قارياش، اللي ما قارياش وما عارفاش، ملي كتحصل ما قارياش وما عارفاش، واعتذر الف اعتذار، واعتذر مليون اعتذار، ماشي لكلشي، على الجمعيات اللي كيدخلوا للحبس والقضاء وشوية د المتابعين اللي كيبغيوني، اما الاخرين اللي مشوهاهم وما راضيينش بيا هذوك لا. عمر شي اعتذار انا هكا مشكل، لا اعتذر لك هذاك، لا هذاك ما نعتذرلوش، لا حول ولا. ملي كيعتذروا الناس على الخطا كيعتذروا لكل شيء. نعتذر لا صدرت منا شي حاجة سمحوا لينا الله يرحم الوالدين، غير الجهل والفلوس عماتنا، هاكا خرج باعتذار. من نعتذر لهذا ما نعتذر، ما يوريك واش تعتذر لا ما تعتذر. ومازال ما بغيتش نوثق قنواتي. الله الله وتنجبد على اصل المتتبعين ما تيبغيوش اصلها، قال لك تجبد على اصلها، تبارك الله على اصل عندك. اما انت يماك اسمع نحطرك ونعشيك ونغديك وشنو بغا يخرج من باك. يعني دابا بالله عليكم شوفوا كيفاش كتسبني اخوتي، باك وماك ها. ونعشيك ونغديك وشنو بغا يخرج من باك. يلا شتي انا اللي كتقولوا مسكينه ديك. اسمع حميده عاوتاني كيقول لك شتي امك والله يا امك حتى نوري امك، حتى راه نوري امك انا. شوف المجرم الاخر كيوعدنا بالترهيب ها. شوف هي قال لك هذيك اللي كتقولوا بعرويه وما فاهماش. شتي انا اللي كتقولوا مسكينه ديك العرويه، الله يعينك حسن ديك البحر ونردك عطشان. شتي الرقية ديال القرعة الزيت، شتي اللي مصور في ساني كروه، شتي اللي مصور في القرعة ديال الكبير. سمعتوا اخوتي، سمعتوا الاساسيد، سمعتوا الاستاذ الصوفي، حقراتنا هاد المراة ديوا علينا نرتاحوا منها. غير دابا انا راه فيا الضحك، اما هذا الشيء راه كيفقس. واش تا والديك كيتسبوا غتضحك، واحد اخر ما غيمرضش، واحد اخر ما غيجيش الاكتئاب، الله ياخذ فيها الحق، ما عندنا ما نديرو، هادشي اللي عطا الله. بالله وجبتيني ها وتنقول لك بالخراج. اسمع سمعتني يا بالخراج. اييه اللي ساكن واصلا انت هو راه بحال الخراج. اش حميده زعما كاين اللي يشد شي خرجه ويطليها له على وجهه، شي خرجه هكا وضربها له في الكماره في الفم نيشان، قول له شد فمك يا فم الطواليط، ياك انا هو المغطى الطواليط، غادي نشد لكم داك الخرابي ديالكم يا بو الزبال يا حتالات المجتمع. الا ما بقيتش نحط لكم حتى يعرفوا اسراركم الناس ويعرفوكم شكون نتوما، انا وبالحق وبالدليل ما نزيد عليكم ما نقص انا وما نقص انا وما نزيد انا. انا راه كندير هكا باش ما نتفقس، اما راه مرضوني، الله ياخذ حقي وحسبي الله ونعم الوكيل. بلا ما نزيد نطول عليكم الفيديو، شفتوا وصلنا ل 35 دقيقة، ما بغيتش نطول اكثر من هكا، ولكن ما عندي ما ندير. خوتي كنعطيكم تحية وتقدير، كنشكركم بزاف على تتبعكم لهذه القناة وثقتكم فينا، ومازال مازال العاطي يعطي. وتحياتي للمتابع، والسلام عليكم من قناة بالحاج بلا نفاق.